السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا لاباس الحمد لله، وكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، parce que راني ندير مونتاج بعد الفطور. المهم ان شاء الله تكونوا كامل بخير، فوتوا رمضان مليح، تكونوا يعني استغليتوه مليح مليح. donc هنا راني معروضة وكنت راح ندير لكم فيديو يعني تاع العرضة، كيفاش شراني دايه معايا ومش غادي نلبس ومنا وكاع. من بعد والله نسيت كاع، شغل صورت غير ديك الطريق ومن بعد نسيت كاع. خدمت tartelette ديتو معايا في طول السهرة وكاع، وكانت عندي تاني العجينة مورقه، سما خدمت لهم هكا ال chausson، نص عمرته بال viande hachée ونص عمرته بالفرماج، يعني درت كمية شوية بزاف وديتهم معايا. هنا راهي الساعة وقيلا هكا 12:30 normalement. دوكا راني رايحة لدارنا، غادي نروح نعاون ماما نديرلها الكاطو ونشوف شا نزيد نديرلها، نقي لها الدار ولا حاجة كيما هكا، parce que هي وحدها وشوية بعيدة عليا. سما دايما في شهر رمضان كيبقاو لي 5 ايام 6 ايام للعيد، ايا نروح نقعد عندها هكا يومين نوجد لها كاع الكاطو. داري انايا نشري السلعة وكاع نديها معايا ونديرو في رحبه ونقسمو. هذا الخطرة خويا قال لا انا نشري السلعة، خلي كل عام تيا تشري، خليني انا هذه الخطرة انا نجيب لكم. كثر لي غير les caissettes، كاين اشكال اصلا ما غاديش نديرهم، تما على جال هذوك les caissettes اضطريت ندير الشكل كيفهم. كيما هذه لقيتها بزاف بزاف صغيرة، ما جاتنيش كاع كيما تما ما استعملتهاش. هنا قعدت نشوف هذه crème chantilly وهذيك بيضة، شغل في زوج بيضين وعندهم نفس الملمس. نقول هذه شتي وهذه شتي، ما عرفتهمش parce que داري فانيليا، سما نشري تاع القبصه هذيك مدورة ولا نشري هذيك عطر الفانيليا. حتى من بعد عرفت بلي هذيك اللي منا جاب لي قد 20 mille chantilly، هذيك وقيله قد 12 mille normalement هكا. جاب لي تاني هذيك كربونات، وانا كربونات ما عندي ما ندير بها، والمعجون معجون تاني ما عندي ما ندير به، زعما غير خسارة. المهم زعما كنت شغل التجربة الاولى تاعو كاع معليش، خليه مع الوقت وكاع يتعلموا. شوفوا اي شخص كي تكون عنده ديك التجربة الاولى، عمركم لا تطيحوا له ال moral ولا تكثروا عليه السلبية ولا هذه شتاهي ولا ما تعرفش تجيب ولا منا ولا من هي. l'essentiel شكروه شوية، مدحوه، مع الوقت غادي يتعلم ويكون ناجح، خاصة الاطفال الصغار. هنا الفرينة جاب لي واحد العشر قوابس، sucre glace جاب لي 3 شكاير وبتلاوة صغيرة ما قدتنيش، يسمع غير في نوع واحد برك كملت لي. دهان جاب لي غير زوج قوابس، قلت له كون زدتني، قال لي علاش ديري به كاع المعجون وهذاك العسل ومايزينا تاني. وهنا كانت الصدمة كبيرة، شوفوا الخماره والفانيليا شحال، تخيلوا بلي 20 خمارة 20 فانيليا، يعني هادو كاع اش غادي ندير بهم؟ معليش لا علينا. من بعدها خرجت وزدت كملت مصوالح اللي كانوا خاصيني وكاع. donc نبدا بالنوع الاول اللي درته، اللي شوفوا وصفات غير سهلة، قلت انا نشارك معكم باه وحده كي تكون تالفت لها ولا تعرف شي. هنا غادي ندير 125 غرام زبدة تكون طرية، زوج مغارف flan، وزوج مغارف sucre glace، هنا زوج حبات بيض كاملين وزوج صفار. نخلط هادو المكونات مليح مليح مليح، لازم تخلطوهم مليح باش الوصفة تنجح لكم. تبغوا تخلطوه بالخلاط اليدوي ولا بال pétrin ولا حتى بيديكم normal، هي المهم خلطوا مليح وصاي. شغل السر تاع العجينة باه تجيكم ناجحة هي انكم تخلطوا مليح. تخيلوا البنات هذا القصعه اللي قاعدة ندير فيها قديمة، عندها سنين سنين، شريتها ماما بكري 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 وكانت دستها، donc جبدتها وكاع عجبتني. شوفوا الشكل تاعها شباب، جاية simple وكاع، donc جبدتها وقلت لها خليني نخدم فيها، وراكم عارفين الامهات. المهم هنا زدت زوج مغارف كاكاو هذاك البني، وزوج مغارف مايزينا، عطر الفانيليا نديرو قد مغرف قد ملعقة، نزيدو رشة ملح، ونخلطو المكونات تاني. خلطو غير بشوية بشوية باش شغل داك الكاكاو ومايزينا وكاع ما يطيرش علينا. حتى من بعد باش ما شعلت ال batteur، l'essentiel تخلطو تعاودو تلمو داك الجوانب باش شغل كاع يتخلطو. الوصفة البنات هذه غير جربوها، انا عندي سنين وانا معتمد عليها، كل عام نديرها كل خطره، بصح نبدل غير الشكل و ça y est. donc غادي نزيد الفرينة، درت الكاس الاول ومن بعد نزيد الكاس الثاني. الفرينة نتوما على حساب عينكم ميزانكم، المهم انا درت زوج كيسان. خمارة ديروا ملعقة صغيرة برك، ونبدا نلم غير هكا بصبايعاتي و ça y est، شغل ما تدلكوهاش، غير لمو كيما هكا حتى اللي تتحصلوا على العجينة متماسكة. نتوما شوفوا اذا خاصكم الفرينة ما خاصكمش. انا جاتني زوج كيسان، والكاس الثالث شوفوا شحال بقالي منه، هذا الكاس الثالث. قسمت العجينة، عطو هذيك باه ما تنشف لكمش. فتحت العجينة، الشكل كيما نتوما، انا درت على حسب les caissettes. هنايا الحشوه باش نلصق الحبة مع اختها، درت الكاكاو حمصته وطحنته، خلطته مع هذيك اوبتيلا، قابصه اوبتيلا هذيك. دوك نلصق الحبة مع اختها ومن بعد ندير عليها الشيكولا. هذا الشكل الثاني تحفة، كل عام نديرو كاع ما نستغناش عليه. درت ثاني 125 غرام دهان، ماذا بكم تكون طرية. ونزيدو زوج مغارف سكر رطب، رشه ملح باش تعدل المذاق. وهنا درت مغرف فانيلا. خلطوا هذوك المكونات مليح حتى هذاك الدهان شغل يتخلط مع داك السكر هكا، يولي كيما ال pommade هكا، يولي كريمي. شفتو كي خلطو مليح. دوك نزيد حبه صفار بيض وثلاث مغارف زيت. حاولوا ما تكثروش. نخلط، شوفوا هنا خلطوا مليح مليح باش هذاك الزيت وكاع يتخلط مع الدهان وكاع، باش العجينة تجيكم. شوفوا هذا الكاطو غير سيوه، تعرفوا يجيكم طري واحد البنه والله ما غادي تندموا. زدت معها نص كاس كاوكاو هنا محمص ومطحون، وتاني نص ولا تبغوا كاس كاع معمر. هذا الاخر هذا gaufrette تاع الكراميل طحنته. انا هنا درت عطر القهوة. شوفوا تبغوا ديروا عطر القهوة ولا ال nougat ولا الكراميل، هادو في ثلاثة تجوا ناجحين في ذا الكاطو. ونخلط مليح كالعادة، ومن بعد نلمها ونبدا نزيد في الفرينة. حاول نلم كاع هذوك اللي في الجوانب، ومن بعد نقعد نزيد الفرينة غير بشوي بشوي حتى لين تحصلوا على عجينه. درت الكاس الاول، بعد زدت الكاس الزاوج. هنا قلت لكم نقعد نلم غير بشوية ونبقى نزيد بالفرينه غير بشوي حتى لين تحصل على العجينة، parce que فيها الكاوكاو فيها داك ال gaufrette وكاع ça dépend. مانيش ليق ما تيبسوهاش تقعد لكم طرية. الفرينة انا جاتني زوج كيسان وزوج مغارف هكا زيادة. غادي قسمتها وغطيت الاخرى، ومن بعد هنا غادي نفتحها. غادي ندير الطابع دائري، عشان نبغي هذا الطابع كيما هكا، اصلا الشكل تاعو يجي شباب. ال four تاعكم تكونوا شاعلينه من قبل، ما يكون شوية سخون هكا ماشي بزاف، على 160 درجه. دوك انا درته يطيب، من بعد تخلوه يبرد شوية parce que طري بزاف غير بشوية. ومن بعد هنا خدمت له الكريمة تاع الشونتيي، درت معها مغرف كراميل، مغرف اوبتيلا، زدت معها شوية كاوكاو وعطر الكراميل، تبغوا ما ديروش. المهم شوفوا السمك تاعو ما تغلطوش parce que غادي نلصقوا حبه مع حبه. ومن بعد زدت طلعت فاني الشونتيي غير شوية برك، دهنته من الفوق هكا ورمته في الكاوكاو. الكاوكاو تاني يكون محمص ومطحون. انا دائما نبدا نطيب، كي نبدا نطيب على ضربه واحدة شغل راني دايرة la recette في راسي اللي غادي نديرهم. دوك نبدا نطيب العجينة الاولى، العجينة الزوجة، الثالثة، ومن بعدها نقلعهم نخليهم يبردوا. نبغي خطرات في نهار نكملهم بالطياب بالتزيين، خطرات النهار نديرو غير الطياب، ونهار الزوج تاع غير تاع التزيين برك. هنايا شوفوا نهار الزوج كاع هذاك الكاطو مدور، شوفوا كيفاه رمته في الكاوكاو. هذاك الصابلي تاني زدت تاني هادو السيجار تاني، هذيك طاحت وصفه شابه. هادو الكاطو تاع القطايف راني دايرت لكم الوصفة في القناة. وتاني هذوك tartelettes تبغيهم ماما بزاف، donc درت لها تاني شوية. وهنا كملت كاع الكاطو، بقات لي غير الصابلي برك. المهم دوك خليت ماما تلمهم كاع ودرتهم في القوابس. ثم درت لها 6 بلاوات، درت لها سيجار، درت لها tartelettes، درت لها داك gâteau chocolat، درت لها داك كاطو تاع القطايف، ودرت لها داك الكاطو تاع اللي مرمد في الكاوكاو. وهذا تسمى الحشوات كاع اللي بقاو، اللي بقى لي فاني شوية صابلي وكاع كاريات، هي درتهم في هذاك ال moule هكا.